رزان جمال تستذكر بداياتها كموديل. عن جد أنا ما بحس حالي هالقد شاطرة، مع إنه الناس بيحبوا. I think لأنه إلي 20 سنة. ولاحظنا لما وصلت رزان جمال على ال carpet كانت عارفة تحديداً كيف بدها تتصور وكيف تبرز مجوهراتها بالصور. شاطرة كتير بال posing. عن جد أنا ما بحس حالي هالقد شاطرة، مع إنه الناس بيحبوا. I think لأنه إلي 20 سنة يعني حلي اتعود على ال posing. Already 20 سنة، ليه عم تكبري بحالك؟ إيه لا صار لي 5 سنين وبلشت بال modeling، مع إنه أنا ما بحب كيف بعمل posing، فبضلني لاقي طريقة مختلفة. تماماً مثل ما بتحب دايماً تكون مختلفة من خلال الأدوار اللي بتقدمها. عندي فيلمين coming up، عندي 2 series coming up، واحد بلندن، واحد بلبنان، وفيلم بمصر، ف I'm gonna be traveling a lot يعني. كيف بتلحقي رزان؟ ما شاء الله. ما بلحق. ما عندي حياة. Prioritize my work على طول، و it might be a bit difficult for my other relationships like friendships and family life, but at the same time I love my work and I'm very happy.